لو انت فهمت جيولوجيا وطبقت جيولوجيا على المستوى الاقليمي فانت قادر على انك تحط الدوله بتاعتك في حته ثانيه خالص على خريطه الاقتصاد العالمي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. معاكم الدكتور خالد الجميل، استاذ مساعد الصخور الناريه والبركانيات بقسم الجيولوجيا كليه علوم جامعه المنوفيه. علم الجيولوجيا بيقدر يضع اي دوله على مستوى العالم على خريطه الاقتصاد العالمي. عندك جيولوجيا وبتطبق جيولوجيا وبتفهم جيولوجيا، معناه انك قادر انك تستغل كل موارد الطاقه اللي موجوده عندك، قادر انك تعمل استكشاف بحقول البترول وحقول الغاز والفحم والطفله الزيتيه وكل موارد الطاقه المتعدده. عندك جيولوجيا معناه انك قادر على استكشاف واستخدام كل الموارد المعدنيه زي الذهب، زي النحاس، زي الفضه، زي الحديد، وكل ده ما شاء الله عندنا في مصر منه كميات وفيره جدا. عندك جيولوجيا معناه انك قادر تستغل كل مواردك من المياه الجوفيه في استخدامات متعدده بقى، سواء فيما يخص الاستخدام الادمي او الزراعه او خلافه. يعني عندك جيولوجيا فانت قادر على استخدام كل الصخور والبنايات اللي موجوده عندك كاحجار زينه وكمواد بناء، وتوفير مواد خام بديله في مصانع السيراميك وفي مصانع الزجاج ومصانع الفايبر جلاس. كل ده بنستمد الخامات بتاعتنا من الجيولوجيا. اذا لو انت فهمت جيولوجيا وطبقت جيولوجيا على المستوى الاقليمي فانت قادر على انك تحط الدوله بتاعتك في حته ثانيه خالص على خريطه الاقتصاد العالمي.